وهذا خصم سهل، اقولها من الحين، ما هو غرور لكن okay. شوف، طيب عشان لا جد جد اقول انقلع. ايش اللي حاصل؟ يعني ما يبغاني هذا اسجل ولا كيف؟ يا عيني يا عيني، والله اني ابغى اللي فوق اللي تحت. تلعب مع اسطورة من اساطير فيفا، حركات بركات يعني من قدك وكذا. ايش فيه؟ ما حتفوز، وبعد الهدف اخلط اوريك اللعام. ادوخك هنا، ادوخك انا، ادوخ يا تعبان، اقول يا تعبان. تعرف اصرع ندم، اصرع ندم. انا حوريك على شيء يقولوه، تمام؟ يقول لك خذ كذا، يقول لك الشاعر. هذا الشاعر، انتبه لو نطق الشاعر. والله ما ادري كيف يا عيال، ذا hack ولا ايش؟ مستحيل التقطيع ذا، اللعب متاخر. okay كويس، بس اللعب متاخر. عيال ما ادري ايش اللي حاصل، وصادق والله ما ادري ايش اللي حاصل. عيال والله ما يعرف يلعب، التقطيع ذا ليش يعني؟ والله يا عيال ما يعرف يلعب. ابغى بغيرها، ما بخليه full screen. اوه يا رب، مستحيل. انا راضي. عيال عادلنا يا عيال، نبغى القلب. فون فون يا عيال، كمل جميلك، كمل جميلك، كمل جميلك يا مجنون، يا مجنون، يا مجنون.